شقد حذروني من عندك، بس ما توقعتك لهاي الدرجة نذل. انت ايش قاعدة تسوين؟ ترى وسام هو اللي وقف لك. لا سارة، انت ما تعرفين سوالف الولد. شوفي هاي النتيجة. غلطانة والله غلطانة، ليش ماكو هيك حكي؟ زين إذا أنا غلطانة ليش ما يجاوبني؟ ليش قاعد يتهرب من يدق علي؟ ليش؟ تمام براحتك، أنا رايحة. ها خير خالة، سلامتك. الله يسلمك حبيبتي. شو رجعتوا؟ ما قبلت تروح للمستشفى. الحمد لله على سلامتك خالة. مش الله يسلمك حبيبتي، ماكو شيء لا تخافين. حياتي صح حبيبتي. اي اي حبيبي ما بيها شيء، ما بيها شيء. ايش بيكم؟ مرتاحة هسه؟ مرتاحة حياتي الحمد لله. ارتاحي يا عمري، ماكو شيء. ماما تريدين اسوي لك شيء؟ لا حياتي شكرا لك. شكرا، لا تخاف حبيبي، لا تخاف ماما، ما بيها شيء. مش بس قاعد احكي وياك. ايش بيك تم؟ ايش بيك وسام؟ كنت تسوي بغرفتي؟ كنت ارتبها. بعد لا تطبين، ممكن؟ اسفة. شقد حذروني من عندك، بس ما توقعتك لهاي الدرجة نذل.